النهاردة هنقدم لكم حلقة جامدة جدا فيها 5 قصص رعب حقيقية عن ناس حقيقيين اتقابلوا مع وحوش بجد في الحياة الواقعية. القصص ال5 دي من الأكثر شعبية عند المعجبين، وتعدل عليها بالكامل عشان الحلقة دي، مع إضافة تفاصيل وخلفيات زيادة عشان تبقى أكتر إثارة وتشويق. يعني حتى لو سمعت واحدة منهم قبل كده هتحس إنك بتسمعها لأول مرة. لو بتحب القصص الغريبة والداكنة والغامضة اللي بتتحكي بأسلوب حلو، يبقى أنت في المكان الصح. ده كل اللي بنقدمه، وكمان بنرفع قصة جديدة كل أسبوع. لو الموضوع عجبك ياريت تعمل لايك بس بسرية، يعني لما الزر يبقى ناحية الشمال النور اليمين يولع والعكس بالعكس. وما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل كل الإشعارات عشان ما تفوتش أي قصة جديدة. يلا بينا ندخل في القصص ال5 المرعبة بتاعت النهاردة. قصتنا الأولى: موعد الحفلة المرعب. في ربيع سنة 1978 بريدجيت جيجر، بنت عندها 16 سنة، كانت واقفة بره بيتها في ضاحية هادية في أوهايو، مستنية جيفري، الواد اللي قال إنه هياخدها على حفلة التخرج. بريدجيت ما كانتش متحمسة قوي للموضوع ده. جيفري كان معروف إنه خجول وبتاع بنات بزيادة، فكانت متوقعة إن الليلة هتبقى مليانة لحظات محرجة. بس لأن مفيش حد تاني عزمها وكانت نفسها تعيش تجربة الحفلة زي أي بنت، قالت خلاص هروح معاه. لما جيفري وصل، بريدجيت اتخضت من شكله. كان لابس جاكيت وربطة نكتاي غريبة بدل ما يلبس بدلة زي اللي هي كانت متخيلاها، فبقوا شكلهم مش متناسق خالص. كان متوتر لدرجة إنه كان بيترعش وهو بيحاول يركب وردة على فستانها، بس فشل فيها. بريدجيت اضطرت تتدخل وتركب الوردة بنفسها، وهي بتحاول تخبي ضحكتها المحرجة. أمها كمان صورت لهم كام صورة بسرعة وهم واقفين قدام البيت زي التماثيل، بيحاولوا يداروا التوتر اللي مالي الجو. في الآخر ركبوا عربية جيفري القديمة، سيدان متهالكة كانت بتصوت بطريقة غريبة، وتوجهوا على قاعة الحفلة. لما وصلوا القاعة كانت مليانة ناس بتضحك وبترقص. بريدجيت كانت عايزة تروح ترقص مع صحابها عشان تخفف الإحراج، بس حست إنها لازم تفضل مع جيفري اللي كان باين عليه إنه مش طايق المكان خالص. كان واقف زي العمود بيبعد عينيه عن أي حد، وكأنه نفسه يكون في أي حتة تانية. بريدجيت حست بالشفقة عليه، فقررت تقترح حاجة تخليه يرتاح شوية. إيه يا جيفري، عايز نروح نقعد ناكل حاجة عند عربية الأكل اللي هنا؟ سألته بنبرة لطيفة. جيفري بدأ مرتاح على طول وقال: فكرة حلوة. مشوا مع بعض على منطقة الأكل الصغيرة اللي كانت فيها ترابيزات متغطية بمفارش بيضة وبعض المقبلات. لما وصلوا الترابيزة، جيفري سحب الكرسي لبريدجيت زي الراجل المحترم، فقعدت وهي بتحاول تداري زهقها من الليلة لحد دلوقتي. بس بدل ما يقعد معاها، جيفري فجأة لف ومشي من غير ما يقول ولا كلمة. بريدجيت افتكرت إنه رايح الحمام، فبدأت تاكل كام مقبلة وتستناه يرجع. الدقايق عدت وبقت نص ساعة، وبعدين ساعة. بدأت تقلق وقررت تدور عليه. لفت في قاعة الرقص بتحاول تلاقيه وسط الزحمة، بس ما كانش موجود. فكرت إنه ممكن يكون مشي، فخرجت على الباركينج تشوف عربيته لسه موجودة ولا لأ. لقيتها واقفة في نفس المكان. وهي بتلف عشان ترجع القاعة، لمحت حد قاعد على الرصيف في الضلمة، منور بس بنور خفيف من عمود النور. قربت ولقت إنه جيفري قاعد بياكل برجر ماكدونالدز بالجبنة. أنت بتعمل إيه هنا؟ سألته وهي بتحاول تخبي ضيقها. جيفري بصلها بنظرة فاضية وقال إنه حس إنه لازم يخرج يجيب أكل سريع، بس ما سابوهوش يرجع القاعة بسبب قواعد الحفلة. قرر يقعد هنا يستناه ياكل البرجر بتاعه ويفكر. بريدجيت حست بمزيج من الضيق والشفقة. خلاص، أنا عايز أرجع البيت، قالت، زهقانة من الليلة. جيفري بدأ محرج جدا واعتذر كتير وهو بيوصلها البيت. لما وصلوا سلم عليها بسرعة ومشي، سايبها فرحانة إن الليلة خلصانة. بعد أسبوع جيفري فاجئها لما عزمها على حفلة في البيت عنده. بريدجيت كانت شاكة في الموضوع. الواد ده مستحيل يعمل حفلة في بيته، فكرت. ده بالعافية كان بيتعامل معايا لوحدي، بس وافقت عشان الأدب. لما وصلت لقت البيت ضلمة وهادي، مفيش أكل، مفيش صوت، و3 بس قاعدين في الصالة. الجو كان غريب، وأول ما دخلت جيفري قال إنه عايز يعمل جلسة تحضير أرواح عشان يكلم الشيطان. بريدجيت اتخضت من الفكرة، وبعد دقايق لفت ومشيت من غير ما تبص وراها.
ما شافتش جيفري تاني لحد بعد 13 سنة. في 22 يوليو 1991 في ميلواكي، ويسكونسن، الشرطة لمحت راجل اسمه تريسي إدواردز بيجري في الشارع وإيده مكتفة. لما سألوه قال إنه كان محتجز رهينة في شقة واحد هدده بالقتل، وداهم على الشقة. ولما الباب اتفتح طلع راجل طويل قدم نفسه باسم جيفري. قال إن الموضوع كله سوء تفاهم وكان مقنع جدا. بس واحد من الضباط لمح صور على ترابيزة القهوة فيها أجزاء جسم متقطعة. قبضوا على جيفري في اللحظة دي. لما فتشوا شقته لقوا بيت رعب. كان فيه رؤوس بشر في التلاجة والفريزر، وبرميل 57 جالون في أوضة النوم مليان جثث بتتحلل في كيماويات. كان في أدلة إن جيفري كان بياكل ضحاياه. كان عايش في عمارة زحمة، والجيران كانوا بيشتكوا من ريحة وحشة، بس هو كان دايما بيقول إنها لحمة بايظة. التحقيقات بعد كده كشفت تفاصيل أوحش. قبل هروب أدواردز بشهرين، فتى تاني هرب من شقة جيفري وإيده مكتفة، بس ما قدرش يتكلم عشان كان فيه فتحة متخرمة في دماغه، وجيفري كان بيحط فيها أسيد عشان يتحكم فيه. الشرطة رجعت الفتى للشقة وجيفري قتله بعدها. طلع إن جيفري اللي كان مع بريدجيت في الحفلة هو جيفري دامر، القاتل المتسلسل اللي اشتهر بسوء سمعته وقتل 17 واحد على مدار 13 سنة. بعد أيام من تصويرهم مع بعض، دامر بدأ سلسلة جرايمه بقتل أول ضحية. اتسجن مدى الحياة، بس سجين تاني قتله بعد كده. لما بريدجيت قرت عنه في الجورنال بعد سنين، عرفت قد إيه كانت قريبة من خطر محدش يتخيله. القصة التانية، البنت من غير وش. في يناير 2004 ميستي كوكر، بنت عندها 16 سنة، كانت عايشة حياة هادية في لايف أوك فلوريدا، بلدة ريفية صغيرة محوطة بغابات كتيرة. في ليلة سبت، ميستي وأمها كارول راحوا قداس في كنيسة قريبة. بعد ما خلص القداس ركبوا التريلا القديمة بتاعت كارول، فورد رينجر متهالكة، وطلعوا على طريق ترابي بيربط الكنيسة بحيهم. الطريق كان مهجور، محوط بغابات كتيرة من غير بيوت أو مباني، والضلمة كانت مغطياها عشان مفيش أنارة في الشوارع. كارول كانت سواقة قلقانة بطبعها، ماسكة الدركسيون جامد وموطية لقدام، عينيها لازقة في الطريق. نظرها الضريف كان بيخلي السواقة بالليل كابوس بالنسبة لها، عشان كده كانت ماشية بسرعة 55 ميل في الساعة، أكتر من الحد الأقصى اللي هو 40 ميل، وعايزة توصل البيت بسرعة قبل ما الضلمة تبقى كاملة. ومستي قاعدة في كرسي الراكب، لفت تبص على أمها ولمحت من شباك الجنب ظل غريب. كانت في بنت صغيرة، أو على الأقل كده بدأ، قاعدة على جنب الطريق، ركبتها لازقة في صدرها وبتهز ذهاب وإياب. يا ماما، أنا لسه شايفة بنت صغيرة، قالت ميستي، صوتها مليان دهشة. كارول ما سمعتش الأول، مركزة في السواقة. ميستي كررت، يا ماما، أنا متأكدة إني شفت بنت، لازم نرجع نتأكد إنها كويسة. كارول زعقت، زهقانة من فكرة إنها تفضل بره أكتر، بس قلق ميستي إقناعها. وقفت التريلا وعملت لفة ثلاثية على الطريق الضيق، ورجعوا ببطء للمكان اللي ميستي شافت فيه البنت. الضلمة كانت خلصت، غطت المكان دلوقتي، بس النور بتاع الفوانيس الأمامية كان كفاية. قربوا من المكان وبدأوا يدوروا على الجنب اليمين من الطريق. فجأة شافوا البنت تاني قاعدة بنفس الوضع، ظهرها للطريق، بتهز ببطء. كارول علقت، غريبة إنها هنا، مفيش حاجة حوالينا، لا بيوت لا ممرات، بس الغابة. قرروا يعدوا من جنبها الأول عشان يشوفوها كويس قبل ما يقفوا. لما قربوا اكتشفوا إنها مش طفلة صغيرة، دي مراهقة صغيرة. بس اتخضوا إنها ملفتش تبص على التريلا، مع إنها لازم تكون سمعت صوت الموتور في الطريق الهادي ده. عدوا من جنبها ببطء، وبعدين كارول لفت تاني عشان ترجع. بس لما بصوا على المكان اللي كانت قاعدة فيه، كانت اختفت، ما كانش فيه أي أثر ليها. يمكن قامت ومشيت، ميستي قالت كده، بس قلبها كان بيدق جامد. كارول فضلت تسوق ببطء وهي بتميل الفوانيس يمين وشمال، بس البنت ما كانتش موجودة. بعد كام دقيقة من الدوران من غير فايدة، قرروا إنها يمكن رجعت الغابة. كارول كملت سواقة وبدأت تزود السرعة بالراحة. بعد ميلين 3 قربوا من تقاطع رباعي فيه إشارات وقوف. فجأة كارول زعقت وأشرت على الجنب اليمين من الطريق عبر التقاطع. كانت البنت نفسها هناك، قاعدة بنفس الوضع، ظهرها للطريق، بتهز. ده مستحيل. ميستي همست وهي حاسة بالرعب بيسري فيها. إزاي تقدر تقطع المسافة دي بسرعة كده؟
كارول وقفت عند إشارة الوقوف وبصت على البنت. دي نفس البنت. سألت. ميستي هزت راسها مرعوبة. ميستي بدأت تخاف جدا. يا ماما بلاش نقف، أنا حاسة بحاجة وحشة جدا. بس كارول رغم خوفها حست إنها ما ينفعش تسيب بنت صغيرة لوحدها على الطريق بالليل. لازم نسألها لو كويسة، قالت وهي بتمشي ببطء ناحية البنت. ميستي بدأت تعيط وفكت حزام الأمان واتزحلقت على أرضية التريلة وغطت ودانها وبقت تترجى أمها تكمل سواقة. كارول وقفت جنب البنت اللي فضلت ما تتحركش. كارول مدت إيديها من فوق كرسي الراكب وفتحت الشباك بالإيد. انت كويسة؟ زعقت. فجأة البنت لفت وكارول زعقت برعب وداست بنزين وطلعت زي الصاروخ. ايه اللي حصل؟ ميستي زعقت وهي بتتزحلق من الأرضية. كارول كانت بتعيط وإيديها بتترعش على الدريكسيون. ما كان لهاش وش، قالت بصوت مكتوم. وشها كان فاضي. جريوا على الميت ودخلوا وهم بيتعثروا من الرعب. كارول اتصلت ب 911 بس ما قدرتش تشرح اللي شافته من غير ما تبقى شكلها مجنونة. بدل كده قالت إنهم شافوا بنت شكلها محتاجة مساعدة. الشرطة فتشت الطريق كله بس ملقوش أي أثر للبنت. الأيام عدت وما كانش فيه أي دليل على وجودها، اللي خلى ميستي وكارول يفكروا هم شافوا شبح ولا حاجة أوحش من كده. القصة الثالثة، موعد تندر المميت. في 2018 ديريك ضابط شرطة جديد عنده 21 سنة كان عايش في كولورادو. بعد ما تفركش من حبيبته اللي كان بيحبها من زمان واللي نقل عشانها للمدينة دي كان مدمر. قضى أسابيع زهقان وعايش زي الآلي لحد ما صاحب له قريب اقترح عليه يجرب المواعدة أونلاين. مش تعمل بروفايل على تندر؟ قال صاحبه، يمكن تلاقي حد يستاهل وقتك. ديريك كان متردد عشان كل حبيباته قبل كده كان بيقابلها على الحقيقة، بس قال مفيش حاجة أخسرها. ديريك عمل بروفايل على تندر وبدأ يسوايب. في وقت قصير اتطابق مع بنت اسمها ليا اللي كانت بالنسبة له فوق مستواه من جمالها. اتكلموا بالرسايل لأسابيع وكان كلامهم مليان ضحك وتفاهم. قرروا في الآخر يتقابلوا على الحقيقة، بس ليا كانت عايشة على بعد ساعة منه، فاختيار مكان المقابلة كان صعب. ليا اقترحت إنه يجي بلدها. فيه جنينة حلوة دايما بجري فيها، قالت، فيها ميدان مائل نقدر نرقد عليه ونشوف النجوم. هتبقى موعد أولاني مثالي. في ليلة الموعد ديريك ساق على صالون الحلاقة اللي ليا بتشتغل فيه. لما طلعت كانت بتبتسم وبتلوح له بحماس. اتعنقوا معانقة سريعة وباسوا بعض على الخد، وديريك حس بمزيج من الحماس والتوتر. ليا كانت شكلها لطيف ومريح كأنهم يعرفوا بعض من سنين، مع إن علاقتهم كانت أونلاين بس لحد اللحظة دي. من الصالون ليا ودته على طريق دخول غريب اتغير بسرعة من أسمنت لتراب، اللي خلى ديريك يتسائل لو كان ضيع الطريق. بس هو وثق في توجيهاتها، وفي الآخر وصلوا لميدان مفتوح جنب طريق أسمنتي ضيق. ديريك سأل يوقف فين عشان ما كانش فيه باركينج واضح، والمكان كان مهجور بطريقة غريبة. ليا أشرت على حتة ترابية صغيرة، وهو بيسوق لمح نور عربية جاية ببطء. كانت تريلة كبيرة، وديريك وقف على جنب عشان يسيبها تعدي، بس اتخض لما التريلة لفت فجأة وسدت طريقه. وقفت قدام عربيته بالظبط. كضابط شرطة متدرب ديريك حس إن في حاجة غلط. ليا خليكي هنا، قال وهو بيشد مصباحه اليدوي وبيتطلع من العربية. قرب من باب السواق في التريلا واتقابل مع راجل ضخم بدا متفاجئ. بتعمل ايه؟ ليه سادت طريقي؟ ديريك سأل بحدة. الراجل قال انه المسؤول عن الارض دي وكان خايف انهم يكونوا صيادين من غير تصريح. اعتذر ومشي بسرعة. ديريك اجع العربية وبيهزر مع ليا عن سوء الفهم، بس لاحظ إنها كانت مشغولة بتكتب رسالة على موبايلها وما كانتش مهتمة باللي حصل. كملوا على مكان الوقوف وحطوا بطانية على العشب وبدأوا يستمتعوا بالليلة. كانوا بيضحكوا وبيحكوا قصص تحت النجوم، وديريك حس إن الموعد ماشي حلو. بس بعد ساعة التريل رجعت، المرة دي بسرعة مخيفة. وقفت في الباركينج وحصر عربيتهم. الراجل نزل من التريلا
ماسك أنبوبة معدن وطالب بمفاتيح ديريك ومحفظته. قبل ما ديريك يرد، ليا قامت وقفت جنب الراجل وقالت: يلا يا ديريك، ادينا المفاتيح والمحفظة. ديريك اتخض واتجرح من الخيانة، بس كضابط ما كانش هيستسلم بسهولة. رفض، ولما الراجل هاجمه ديريك قدر يصده ويطلع مسدسه المخفي. أنا ضابط شرطة، قال وهو بيصوب السلاح عليهم. رموا الأنبوبة ورفعوا إيديهم، وهو ماسكهم تحت تهديد السلاح. ديريك اتصل بالشرطة، بس هم استغلوا تشتته وجريوا على الغابة. سمع طلقات نار من الغابة، فاضطر يرجع عربيته ويهرب بعد ما خبط التريلا عشان يحرر عربيته. في بنزينة قريبة ديريك اتصل بالشرطة تاني، وجاله 2 ضباط يعرفهم. رجعوا على الجنينة ولقوا التريلا مليانة سلاح ومعدات مرعبة، سكاكين، مناشير، قيود وآثار دم، بس ليا والراجل اختفوا. لما الضباط فتشوا صالون الحلاقة قالوا إنه مفيش ليا بتشتغل هناك ومحدش عارف صورها. ديريك اكتشف إن العلاقة كلها كانت خدعة، وبقى يفكر لو ما كانش معاه سلاح كان إيه اللي ممكن يحصل. القصة الرابعة: نار المقبرة. في التسعينيات راشل ومولي 2 صحاب زي الأخوات وبيحبوا ستايل الجوث، كانوا بيقضوا كل عطلة نهاية أسبوع في مقبرة قريبة. كانوا بيلبسوا أسود من رأسهم لساسهم مع ميك اب غامق وجزمة عسكرية ثقيلة، وكانوا بيلاقوا متعة في إنهم يقعدوا وسط القبور. في ليلة جمعة مولي اتصلت بالراشل اللي كانت زهقانة في البيت وعزمتها تيجي المقبرة. راشل وافقت على طول، بس لما مولي وصلت راشل لاحظت إنها لوحدها مش زي العادة، عشان دايما كانوا بيروحوا مع جروب. فين الباقيين؟ راشل سألت. مولي قالت إن صحابهم الباقيين مشغولين أو تعبانين من الحفلة اللي كانت امبارح. راشل كانت مترددة، بس قالت يلا نروح. ساقوا من بوابة المقبرة الحديد الكبيرة اللي كانت شكلها زي فيلم رعب قديم، وتوجهوا على ركنهم المفضل، حتة واطية متخباية بين تلتين بعيد عن عيون الناس، فيها صخرة كبيرة وشجرة يقعدوا عليها. قعدوا هناك يدخنوا سجاير ويتكلموا عن الحياة والحب. بعد ساعة شموا ريحة نار، افتكروا إنها يمكن من طلاب الكلية القريبة اللي أحيانا كانوا بيولعوا نار في المقبرة، وإذا كان بيجيب الشرطة. قرروا يمشوا عشان ما يتحطوش في مشاكل، بس وهم طالعين التل على عربيتهم لمحوا وهج برتقالي من ورا تل قريب. فضولهم غلب خوفهم، فقرروا يتسحبوا يشوفوا مين هناك. بس أول ما بدأوا يطلعوا التل ريحة وحشة جدا ضربت وشهم، مزيج من لحمة محروقة وعفن. راشل وقفت وهي مغطية مناخيرها وزعقت إيه ده؟ فجأة اكتشفت إنها كانت عالية قوي. اتجمدوا خايفين الحد يكون سمعهم. بعد ثانية من السكوت مولي اقترحت يكملوا، بس راشل رفضت. لا، لازم نمشي دلوقتي، قالت وهي حاسة بالقلق بيزيد. وهم بيلفوا عشان يرجعوا، راشل بصت وراها ولقت راجل واقف فوق التل منور من وراها بنار المخيم، كان بيبص لهم. اتخضوا وبدأوا يجروا على العربية. راشل بصت وراها تاني ولقته بيجري وراهم. وصلوا العربية ومولي كادت تسقط المفاتيح وهي بتحاول تفتح الباب. طاروا جوه وراشل قفلت الأبواب بسرعة، ومولي بتشغل الموتور. راشل شافت راس الراجل بتطلع فوق الحافة قبل ما يختفي. طلعوا من المقبرة بسرعة، قلوبهم بتدق زي الطبل، ما تكلموش لدقايق، لسه في صدمة. لما بدأوا يناقشوا اللي حصل ما قدروش يفهموا ريحة العفن دي ولا ليه الراجل كان بيجري وراهم. تاني يوم راشل اللي سمعت من زميلة شغل قالت إن واحدة اتخطفت واتقتلت وجثتها اتحرقت في المقبرة في نفس الليلة. راشل ومولي اكتشفوا إنهم كانوا على بعد ياردات من القاتل. راحوا للشرطة، بس وصفهم الغامض للراجل ما كانش كفاية. لحسن الحظ القاتل اتقبض عليه بعد 48 ساعة لما اتشافه وهو سايق عربية الضحية. القصة الخامسة: القاتل اللي بيعيط. في ليلة راس السنة 1980 في المدن التوأم مينيسوتا، كارين بوتاك بنت عندها 20 سنة كانت بتحتفل في حانة مع صحابها. متأخر خرجت لوحدها في البرد القارس من غير جاكيت رايحة على البيت. راجل عرض عليها توصيلة وهي وافقت وهي سكرانة. بعد ساعات الشرطة لقوا مكالمة طوارئ من راجل بيبلغ عن بنت متأذيها ورا مبنى. لقوا كارين متضربة بمفتاح عجل بطريقة بشعة، بس لحسن الحظ نجت بأعجوبة، بس إصابات دماغها خلتها تنسى تفاصيل الهجوم.
بعد 5 شهور الشرطة لقوا مكالمة تانية من راجل بيعيط بيعترف إنه طعن حد بمثقاب جليد. بعد ساعات شباب لقوا جثة كامبرلي كومبتون، بنت لسه منقولة لمينيسوتا، واتقتلت بعد 15 دقيقة من لغاها بالقاتل في مطعم. بعد يومين جات مكالمة تانية: أنا آسف على اللي عملته لكومبتون، مش عارف ليه عملت كده. سموه القاتل اللي بيعيط. بعد 6 شهور الشرطة لقوا مكالمة تانية بيعترف فيها إنه طعن باربرا سيمونز 40 طعنة. لقوا جثتها في نهر الميسيسيبي. نادلة في الحانة ادت وصف للراجل اللي خرج مع باربرا، اللي وداهم لمراقبة بول ستيفاني، مجرم قديم عنده تاريخ مع أمراض عقلية، بس قدر يهرب من المراقبة ويهاجم دينيس ويليامز اللي دافع عن نفسها أو هربت. في نفس الليلة ستيفاني اتصل ب911، طالب إسعاف لإصاباته. المرسلة عرفت صوته واتقبض عليه في المستشفى. رغم إن الأدلة كانت قليلة اتسجن 58 سنة. بعد 12 سنة لما اكتشفوا إن عنده سرطان في المرحلة الأخيرة، ستيفاني اعترف بكل جرائمه، بما فيها جريمة قتل ما كانتش معروفة قبل كده. مات بعد وقت قصير من اعترافه. وبكده وصلنا لنهاية حلقتنا. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد، وقولوا رأيكم في حلقة النهاردة في الكومنتات. عندنا مئات الفيديوهات تقدروا تشوفوها دلوقتي، بس لو عايزين توصية الفيديو اللي جاي ده الأفضل، شوفوه ونشوفكم المرة الجاية.